السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم عصير ديال الدار صحي وكيجي لذيذ وكيعجب الوليدات الصغار. على بركة الله ندوزو للمقادير. غادي نحتاجو فيه ان شاء الله لتر ديال اللبن، 3 المعالق ديال سكر سنيده، 2 حبات خيزو مسلوقين، حبه متوسطه ديال بطاطا مسلوقة، يوغورت ديال الفريز. اول حاجة غادي نطحنوا خيزو مسلوق وبطاطا مسلوقة، نضيفو اليوغورت كيف قلت ديال الفريز من الاحسن. غادي نضيف نصف كمية ديال اللبن حتى يتطحن لينا داكشي كله، عاد نضيف الكمية الاخرى. نضيفو السكر كيبقى حسب الذوق، انا هنا درت 3 معالق كبار، نتوما ديروا الكمية اللي بغيتو. هادشي مزيان. نضيفو نصف الكمية الاخرى اللي كانت باقية لينا. هو العصير ديالنا من بعد ما طحناه مزيان جديد، وانا اكيد غادي يعجب الوليدات الصغار. الا عجبتكم الحلقة ديال اليوم ما تنساوش ديروا j'aime وتابوناو عندي في la chaîne ديالي باش ديما يوصلكم الجديد، وشكرا لكم على المتابعة.